كل عام وانتم بخير، كل عام وان شاء الله قناة الشروق وكل الزملاء بألف ألف خير. هاي فلة بوحدبالي، à chaque fois نهضر لكم عليها، رئيسة التحرير صباح الشروق. يعطيك الصحة فلة قدام الجميع. يعطيكم الصحة انتم راكم تتابعونا وراكم تحبونا يعني بفضل هذه القناة المحترمة. هذه اختي ماشي صاحبتي. حبيبتي حبيبتي، ربي يحفظك فلة، مزيد من النجاح وان شاء الله هذا العام عام لتحقيق كل الامنيات يا رب. المخرج اكيد بيدرو. هاي بالمقلب. الشروق تجمعنا، شكرا لك. ان شاء الله ربي يحفظك اختي. شكرا. ويعطيكم الصحة كاع ليك. شكرا بيدرو. وان شاء الله شكرا. بالتوفيق والقادم افضل. ربي يحفظك. بشرى، عام سعيد وكل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير. ربي يفرحك ان شاء الله في بالك وكامل واش راكي متمنيه. ان شاء الله عمري ربي يعطيك ما تتمنى ان شاء الله ويفرحك ونشوفك في اعلى المراتب. ان شاء الله عمري، ان شاء الله. صبيحة وفضيلة بانو ارواحوا هذه.